السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة من النور الأشغال والديكور. مرحبا بكم من جديد وألف مرحبا. وما ننساش الناس اللي جداد لأول مرة يدخلوا القناة، مرحبا بهم ألف مرحبا. وما ينساش يديروا يجيو الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلهم أي جديد ديالنا إن شاء الله. وكنبغي نشكر جميع المتتبعين ديالنا الأوفياء اللي ما كيبخلوش علينا في التعاليق ديالهم الزوينة اللي كتحفزنا ديما باش نقلبوا لهم على كل ما هو جديد فيما يخص الأشغال والديكور. وكنتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا من لي فيديو اللي كندير لكم. وكما تنقول لكم، اللي محتاج اي شي حاجه، اي استفسار في اي دومين، راه يعني الهاتف ديالي فرع الاشاره ديالكم. درت لكم هذا الفيديو ان شاء الله على لاميناجمون ديال واحد لابارتمون في سكن اقتصادي. نتمنى ان شاء الله تستافدوا من هذا الفيديو هذا، خليكم من البدايه حتى النهايه ديال الفيديو باش تشوفوا الاشغال اللي درنا وتاخذوا افكار. يعني شحال من تغييره غيرنا في هذا لابارتمون هذه، والصراحه النتيجه طلعت غزاله بزاف، والنتيجه مبهره الصراحه. يعني لا فينيسيو اللي درنا يعني ماشي ديال السكن اقتصادي. خليكم معنا في الفيديو حتى النهايه. كما كتشوفوا انا الكوزينه راه كان فيها جليج قديم، حيدناه يعني ديكابيناه كامل، وغادي نعاودو زليج اخر جديد. وهنايا غادي نخليو واحد الفريزه في الوسط، تكون واحد الفريزه في الوسط، وغنديروا ليه واحد ستيلو. كنقول ليه حنا ستيلو، تكون واحد ستيلو من فوق ومن التحت. وبالنسبه لهنايا كانت صراحه ما درتش لكم فيديو في لابارتمون قبل. هنا كانت طبله عاديه، دايرين الطبله ديال الخشب ودايرين عليها الرخامه، ولكن حيدنا حنا داكشي وغادي نديرو الطبله ديال الكياس كما كتشوفوا هنايا. راه صايبنا بالكياس، وهنا غادي يكون ميكرو، غادي يكون لا بلاك هنايا هاد النيفو هذا ديال هاد السالو ديال الضوء. غيكون لا بلاك هنايا، وغادي يكون الفران ديالها تحت باش يجي اونصومبل معاها. ومن الفوق غادي يكونوا لي بلاكار ام دي اف، لا من التحت ولا من الفوق. هنايا نديرو ثلاجه، خلينا ليسباس ديال الثلاجه هنايا باش حاولنا نخلقوا واحد ليسباس. واخا كوزينه صغيره حاولنا باش نلعبوا على ليسباس باش يجينا داكشي مزيان. بالنسبه هنايا للطواليت كان عندنا واحد لاكين هنايا غير خاوي كما كتشوفوا هنايا. الراس ديال الحيط راه كندير فيه هرسناه. من اصلا السيد هذا هنايا عنده لاكين ديالو من هنا لتحت، يعني لابروشمون ديال الفيكياسيون ديال لافرا كاين من هنا لتحت. قديناه من هنايا وحيدنا الحيط هذا باش عطينا ليسباس في هذا الحمام. هنا غادي تجي ماكينه الصابون، حيت كنا غادي نديروها في الكوزينه زوينه، ولكن كما كتشوفوا الكوزينه صغيره ما غاديش يجينا العبار، ما غاديش يجينا عينا ما ندابزو مع العبار باش نديروها زعما في الكوزينه، ولكن ليسباس فيه شويه صغير. فكرت انا نحيدو هاد الحيط هذا اللي كاين هنايا. كان الحيط هنا هاد ليسباس هذا في هاد الكوان، حيدنا الحيوطه هادو باش يعطينا ليسباس. تماك فين غادي نديرو ان شاء الله تماك لا ماشينه لافي، وغادي نديرو الطواليت هنايا في هاد الكوان، حيت اصلا كانت الطواليت في هاد الكوان هذا حولناها تماك، حفرنا ليها في الحيط باش ندوزو الفيكياسيون ديالها في الحيط ليه باش دير في هاد الكوان. وهاد الكوان هذا غادي نديرو فيه لافابو. هنا غادي يكون الفاسك بالموبل ديالو، يكون الموبل ديال الفاسك بالمرايه ديالو تما. بالنسبه للانستالاسيون ديال الضوء، راه عاودنا الانستالاسيون ديال الضوء كامل كما كتشوفوا هنايا. الانستالاسيون البريم اللي كان داكشي ما فيه ما يتشاف، يعني ديما يوقعوا لي بروبليم من بعد، يعني مسكن الانسان غادي يوقعوا المشاكل. حاولنا نديرو انستالاسيون جديد، بما ان غادي نديرو فوق لافون هنا كما كتشوفوا هنا هاد لوتيو ديال الاخراج الفيكسيبل ديال الخيط غادي تغطى، غادي يكون فوق لافون تما كيدار لي سبوت، غادي يكون ليه هنا. حتى الصالون حتى هي راه كان واحد الحيط هنايا حيدناه، هذا هي بلاصتو، هذه هي بلاصتو كما كتشوفوا هنايا. هذا الحيط حيدناه، غادي نديرو واحد سيباراسيون، ب ام دي اف كوب لازر، وغادي يكون فيه واحد الموبل مع مثلا بغيت تحط شي حاجه الصبابط وداكشي من تحت، من الفوق من هنا يكون موبل.
هذه هي الريزلتا ديال لابارتمون السكن الاقتصادي. شوفوا معايا دابا لي ديتاي في لا فينيسيون كل حاجه كي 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 رجعت. بالنسبه لهذا البانو هذا اختارينا هذا البانو صغير على حسب يعني لو شوا ديال الكليون اللي يكون ديالو باش لي كولور بزاف، باش لي كولور نهائيا في لي ميور. كما كتعرفوا لابارتمون صغيره ديال سكن اقتصادي ما كتعداش واحد 52 متر حتى 54 متر، دونك ما عندناش ليسباس فين نلعبوا عليه لي كولور بزاف. يعني درنا شي حاجه خفيفه باش كتهرس هذاك البلون كاسي ولا هذاك البيج اللي عندنا في لابارتمون. هنايا هاد البانو هذا لعبنا على هاد البانو هذا، هاد الديكور ديال ساندي بيكولور. ساندي بيكولور واحد لاباتور ايكولوجيك، شي حاجه اللي هي ممتازه بزاف، كتعطينا واحد ديزاين زوينه في الحيط، وميم طون كتمزج ما بين الرومي والبلدي، سواء فرشنا بالرومي او بالبلدي كتجي امبيكابل وكتجي معاها. لعبنا على هاد البلان هذا صغير بهاد لاكولور هذا، وبالنسبه لهاد البي اللي كاينه في السقف يعني لا ميم كولور. ولو ريست الاخر مشى بخيال، يعني معروفه بالخيال اولا ياقوت اولا بلاتينيا اولا امواج اولا كل شركه شنو كتسميها. يعني مشينا توت لا ميزون، يعني الدار كامله لي ميور كاملين الحيطه كاملين مشينا بان بيج كلير، يعني اللون الطبيعي ديال الخيال، يعني اللون الطبيعي ديال الخيال ما فيه لا لاتات لا والو، يعني نوتر، يعني ان كولور نوتر اللي كيكون في الخيال. هو باش مشات الدار كامله باش كيهرس، باش هذاك ليسباس اللي عندنا يتحل، يعني لافيو ديالنا تيسع، ما تبقاش هذيك لافيو مضيقه. كما كتعرفوا ملي كيكون ليسباس صغير وكدير ليه كولور فونسي، يعني بحال كتصغر الدار. بالنسبه للطاو درنا بهذا الكولور هذا. نحاولوا نقربوا لكم باش تشوفوا الديزاين ديالو كي داير. صراحه طلعت فيه واحد الزواقه زوينه بزاف. هاد الكولور راه ما كايناش، غير اخترعتها من هذا اجتهاد مني انا. هاد الكولور طلعت امبيكابل، طلعت زوينه بزاف. تقريبا درت واحد 3 كولور هنايا باش عطاني هاد الكولور هذا. صراحه دايز فيه هذاك ندير بحال الفيولي داخل لداخل، وفيه الماغون خفيف شي شويه. هرس هذاك الفيولي اللي كنقولوا، هرس هذاك الفيولي عطى واحد ديزاين زوينه. نحاول نقربوا لكم مزيان باش تشوفوا. لو بلافون تا هو هاديك بجوج كتشوفوا هنايا. نحاول نقربوا لكم تا هو. وبالنسبه لي بورت راه كما كانوش هاد لا كولور. كاين شي ناس شفتو في الفيديو ديال الفيديو كان لا كولور اللي هو واحد لا كولور شين. حنا رجعنا فانغي كما كتعرفوا. لا بليبار ديال الدار كامله مشات بان بيج، يعني البيج شكون اللي كيهرسها النوار. كتعطي واحد الجماليه زوينه كما كتشوفوها. البيبان مصبوغين بالفانغي، ولكن الحيوطه كاملين مشاو بالخيال نوتر، يعني الخيال يوني. عطات واحد الشارم زوينه. كما تشوفوا يعني البيبان كاملين ضربناهم بالنوار. طبعا نهضر معكم عاوتاني على لي ديتاي ديال ديال الكتريسيتي ديال الضوء.
كما كتشوفوا الصالون كامل، الصالون كامل مشى في الحيط، مشى كولور اوني، لا هو ولا السيجور، مشى كولور اوني كما كتشوفوا. هذا هو البانو قلت لكم مازال بوحدو، هو هذا ال هادي، هذا الاي اللي كان في السقف بالليد. هنايا درنا واحد السيباراسيون، هنا راه كان واحد الحيط اللي راه مازال ما كملناش. هاد السيباراسيون هادي راه مازال ما كاملش، مازال ان شاء الله مازال فيه اضافات. درنا بحال الاس طالع من الفوق، طالع من تحت للفوق، ومازال يكون تحت فيه دويكيرات، و ميم طون كيغطي لنا الصالون اللي جالس في الصالون، مابقاش يشوف اللي كاين في الكوزينه، او اللي خارج من الحمام، ولا اللي خارج مثلا من الطواليت. هذا سيباراسيون ما بين الصالون و سيجور ولا كويزين. كان مازال ما كملناش، مازال فيه اضافات، مازال ندير فيه واحد الطاجيره من اللور، ومازال يكمل، مازال تكون عنده واحد الشومبرا ديالو سبيسيال في الجنب، ان شاء الله مازال نصورو لكم. هنايا بلافون، لعبنا على البلافون بهاد الزواقه السليماني، الزواقه السليمانيه كما كتشوفوها. واحد الزواقه اللي هي زوينه بزاف. نحاول نقربها لكم باش تبان لكم مزيان كما كتشوفوا هنايا. الزواقه الصراحه زوينه بزاف. هنايا كنصبغو لو فون ديالها بالنوار، ومن بعد عاد كنديرو ليها الدوري، ولكن انا كنخدم بواحد الدوري سبيسيال، اكريليك اللي ما كيكحلش مع المده، حيت شحال من واحد كيتشكل من هذه القضيه هذه. كاينه واحد الدوري ديال لابانتور ساكل، تيدار في الاول كيبان لك مزيان، كيدوز واحد شهرين ولا 3 شهور بحال هكاك، تيبدا يكحل، تيبقاش في لا كولور ديالو، ما تيبقاش في هذاك لا كولور ديال الاصلي، هذاك الدوري ديال الاصلي ما كيبقاش فيها. وليت انا يعني بحثت على واحد بانتور اكريليك هي اللي كتمشي ديال الطوموبيلات، يعني كتصبر للشتاء وكتصبر للعوامل الطبيعيه، يعني واخا يكون ميديتي ديال البحر، واخا يكون اي حاجه كتبقى في لا كولور ديالها الاصلي. هنايا ليد جوان، ديال ليزار، الليد داير، ومازال تكون بلاصه تريه هنا في الوسط، مازال تكون تريه تماك. هذا هو الصالون. غندخل لكم دابا الشومبر ديال بيت الكلاس. هي بيت الكلاس مازال حتى هي راه مازال ما تفرشاتش، يلاه حطوا ليها سميتو البروجيت ديالها والمخدات، مازال الفراش ديالها طلمت، داكشي مازال ما طلمتاتش حتى هي. كما السيده مولات الدار قالت لك اودي راه ما بغيتش لي كولور كاع في الحيوطه، كنفضل انني نكون اون كولور اوني كامل. كما كتشوفوا حتى هي الصال، يعني صالون يعني بيت الكلاس هي كلها اوني. الصراحه انا متفق معاه في هذه القضيه هذه، حيت دابا الدار كتكون صغيره، يعني الانسان يحاول يلعب على لي كولور، حتى الا بغى شي كولور يكون كولور كلير، يعني كولور كلير ما يكونش فونسي، باش ما يغمقش لينا الدار. وهذه تلعب على لي زاكسيسوار. دابا الاني ملي كيكون الاني وكتلعب على لي زاكسيسوار بحال لي طابلو، بحال الفراش، بحال بزاف ديال الحوايج، كتعطي واحد النتيجه زوينه بزاف. هذا بلافون بجوان كروت هو بليزار بالليد. نشوفوا معايا دابا لا كويزين حتى هي في ايكونوميك، يعني لا كويزين عندنا هنايا لي سباس ما فيهاش بزاف، كويزين صغيره مربعه، جات مربعه تقريبا، جات فيها مترو، 2 متر و40 على 2 متر و70.
يعني ليسباس شي شويه صغير، ولكن واخا هكا جات زوينه. يعني حاولنا عملنا ليسباس وعملنا الديزاين ديال لا كويزين، جات عطات واحد النتيجه اللي هي زوينه بزاف. كتشوفوا هنا لي بلاكار بالام دي اف ومغلف بالورقه ديال الكلوس. الكلوس هي غنيه عن التعريف، واحد الورقه اللي هي صحيحه بزاف. يعني واخا كيتخوى عليها الماء شحال من واحد كيتشكى كيقول لك اودي ام دي اف راه كيتنفخ بالماء راه كيخسر. هذه معلومه خاطئه. يعني الانسان يحاول يصحح المعلومات ديالو. المعلومه بالنسبه للام دي اف راه كيكون عنده واحد لو جوان كما كتشوفوا هنايا. عندنا واحد لو جوان هنايا هو اللي كيغلف لنا هاد الام دي اف في الجنب. هاد لو جوان هو كلشي باش ما كيخليش لينا الماء يدخل ما بين. راه كتا لو جوان كيجي حتى من الفوق، حتى من الفوق. من هنا نحاول نشوف واش غادي يبان لكم تماك. هذاك لو جوان كيمشي داير كيداير الباب من هنا من التحت ومن الجنب وحتى من الفوق، حتى من الفوق ديالو، حتى من الفوق ديالو، باش ما كيخليش الماء منين يدخل وما كيخليش الفرصه للماء منين يدخل. وتيبقى ديما العود ديالنا واخا يدخل عليه الماء، واخا يدخل عليه الماء ما تيوقع عليه حتى حاجه. هنايا كما شفتوا هنايا هذا ليسباس هذا ضربناه بتيروارات، تيروارات ثلاثه كما تشوفوا هنايا تيروارات ثلاثه ديال التيروارات. هنايا عندنا باب في هذا الكوا هذا، وهنا هذا الباب حتى هو كيتحل بوحدو كما كتشوفوا. ملي كتبغي تحل شي حاجه كبيره ولا شي حاجه بحال البوطه وداك الشيء تيخلينا ليسباس ملي ندخلو. اذا هذا ما درناش فيه لي زاكسيسوار بحال دوك الشباكي ديال لا بوبيل، بحال الشبكه ديال لا بوبيل، بحال الشبكه ديال الكيسان، بحال الكولون اللي كيكون فيه الكيسان وداك الشيء، بحال الكولون اللي كيكون فيه الكيسان وداك القرع وداك الشيء ما عندناش فين نديرهم. كما كنقول لكم ليسباس هو كلشي. يعني حاولنا نلعبوا على الماكسيموم ديال ليسباس باش يبقى لا كويزين تعطي واحد المنظر زوينه. حاولنا درنا لها ديزاين اللي غتجي معاها، وخلينا هاد ليسباس من فوق البلاكارات باش الا بغات تزيد مازال شي حاجه تما بحال شي حوايج اللي هما طوال داكشي بغات تحط فوق منهم ماشي مشكل. هنايا ما هبطناش لو بلافون على حسب كما قلت لكم باش يبقى لنا ليسباس في الكوزينه باش ما نخنقوهاش. درنا غير ورنيزه بالقبس بالبلاطر القبس دايره ورنيزه دايره ديال 12 سنتيم. هنا بعدنا على هاد الديكور ديال الايفون اللي كيكون في الايفون كما كتشوفوا هنايا. الديكور ديال الايفون لعبه بكري جا حتى هو عطي واحد الديكور اللي هو زوين. هنايا لاهوت ديالها. هنايا لا بلاك، يعني لا بلاك مع لاهوت كيجيو باراليل باش على ود البخار اللي عندنا. البخار ديالها كيتفابوري هنايا. وهذه راه عندها الفلتر. هاد لاهوت هادي عندها الفلتر، يعني ملي كيتوسخ هذاك الفير كيتحيد كيتغسل كيتنيطوي مزيان وكيرجعو ثاني لبلاصتو. بالنسبه لهاد البلاكار درناه اوفرون حتى هو على جوج جوايع. بلاكار اوفرون فيه جوج بيبان ومقسم من الداخل بلي زيتاجير. هنايا بلاكار موتيسور وكبير حتى هو من الداخل، راه كتخشي فيه بحال الحوايج اللي هما كبار داكشي كيتخشى فيهم. عندنا هنايا عاوتاني بلاكار اوفرون دو بورت، يعني مقسم من الداخل بلي زيتاجير ديالو. غادي تشوفوا معايا دابا طواليت الا شفتوها في الفيديو في الاول ديالها ما كانش هكا. يعني كان واحد لاكين هنا في هذا لو بوين، كان واحد لاكين هنا حيدناه لانه اصلا غير زايد ما دام والو. درنا هذيك الستراكتور اللي كتسبيري الريح. هنا مازال نوليو لا ماشين لافي كما كتعرفوا. لا كويزين تماك ما عندناش فينا نديرو لا ماشين، لا ماشين تماك.
اللي خرجناها للحمام هنا درنا ليها كليراج ديالها تماك، الضو ديالها بريز. الطواليت درنا في هاد لو كوان باش تعطينا ليسباس تماك. وهنايا لافابو فاسك المابل ديالو والمراية ديالو. لي زاكسيسوار. هنايا هاد المراية كتشعل، كنشعلو ليها الضو من هنا وكتشعل. كتشعل وكتطفى من هنا. ندوزو معاكم دابا لي شومبر، حيت فيها لي 3 بياس اللي فيها هاد لابارتومون، واخا ساكن اقتصادي راه فيها 3 بياس، يعني 3 ديال لي زابارتومون. هادي هي الشومبر كلشي. درنا في هاد البانو هذا من كولور غري، غري كلير. هادي هي الشومبر كلشي. درنا هاد الديزاين هادي في تيت دو لي، الرازير تيت دو لي. درنا هاد الديزاين ديال الزواقه هادي باش كتهرس هداك الابيض بزاف. وبالنسبه لتيت دو لي الراس ديالنا موسى درنا كري كلير في البانو. ولو غيس الاخر مشى بلون اوني بلاتينيا اولا خيال كارفاجيو ولا امواج، يعني كل شركه شنو كتسميها. هنايا درنا الباب بالالومنيوم، هذا الباب ديال الحمام بالالومنيوم، ودرنا فيها هاد الزواقه هادي، الزواقه بكوبلازير، وفيها مرايه الجنب هذا من هنا. السيده شافتها في واحد لا فيديو نيت في واحد لا فيديو كنت لحتو في لاشين في السكن الاقتصادي نيت، وبغات لا ميم شوز، قالت لي دير لي لا ميم شوز كيما درت للسيد. هنايا الحمام لعبنا على الزليج في ماربر تا هو، فيه في ماربر هذاك العرقه بالكري والزليج بالابيض. درنا هاد الزواقه هادي الكوردون هذا، هاد الكوردون ولا الفريزة كوردون بالستيلو بالكرومي باش يجي اسورتي مع الزواقه اللي عندنا هنايا. وبالنسبه للبلاصه ديال الشاشه درنا فيها هاد البانو هذا ديكوراتيف بابتكار 15 على 15، زليج ارتيزانا تا هو كيعطي واحد الشارم زوين للحمام، سيرتو بلاصه الشاشه. هنا الشاشه كاينه هاديك الكبيره هادي، وكاينه الشاشه الصغيره، وكاين الميلونجور ديالو في بلاصه الصابون هي، وكاليتي زوينه. عندنا كاليتي مزيانه بالنسبه للشاشه. هنايا درنا هاد الزليجه الفريزه فيه هاد لي موتيف. هنايا الشامبر ديال الدراري، درناهم هاد لي موتيف ديال النجوم والهلال في البلافون، وتا هو بليزار مجوان ديال ليد ولي سبوت الجناب. صراحه الشي طلع زوين. وبالنسبه نهضر لكم على الحاجه اللي هي زوينه بزاف بالنسبه لهاد لي زانتيريبتور هادو، هاد الماركه اللي هي زوينه بزاف وما غاليش بزاف صراحه، كيطلعوا زوينين وصحاح وفيهم حتى المنظر زوين. كاين حتى هما في لي كولور بالنسبه لهادو، كاين في لي كولور، كاين في الكري، كاين في المارون، كاين في الحمار، كاين في الازرق. بالنسبه للاخر بالنسبه للكركاس يعني
لو كادر. وبالنسبه للاخر هنا كاين في الابيض، كاين في الابيض وكاين في هذا اللون هذا بلون كاسي. اختاريتهم انا في بلون كاسي هكا ودرت لهم كادر مارون باش كيعطي واحد لي في زوينه بالنسبه للحيط كما كتشوفوا هنايا، مع الحيط فيه البيج والداخل ديال لي كاركاس، يعني الكاركاس ديال لي زانتيريبتور بالبيج، ولو كادرومون بالمارون فونسي. عطاو واحد لي في زوينه وكنديرهم مجموعين، يعني كيعطيو واحد المنظر زوين احسن ما يتفرقوا كيما الستيل هذا كتشوفوا. شوفوا حتى هنايا بالنسبه للثلاثه هادو جمعتهم كاملين. هنايا راه درت حتى ديال الريدو، يعني بلا ما تحتاج حتى تمشي للريدو اللي هي عاد تطلع الريدو بالضوء، يعني كنديرو غير من هنا، يعني كتدخل مع الباب الا بغيتي تطلع الريدو كتطلعو. يعني درنا واحد التقنيات اللي هما زوينه صراحه وداكشي طلع زوين. بالنسبه للشومبر حتى هي لا ميم شوز. هنا الملهى غادي يكون فيها، هنا يكون فيها تيبولي هنايا درنا فايفيان باش تبقى تشعل الضوله من هنا. مثلا دخلتي من البيت لهيه، دخلنا من البيت كنشعلو من تما، جينا هنا كنشعلو من هنا. هذا شارجون هنا اصلا التيبولي غادي يكون هنا، غادي يكون في هذا الفاص هذا، غادي يكون بريس تماك. هنايا عاوتاني سيستيم ديال التلفزيون درنا ليها لونتين ديالها والويفي، يعني يدخل الويفي حتى الويفي من تماك. لي بريز هنايا عاوتاني كما كتشوف كتلاحظوا كنجمعوا ديما ثلاثه، ملي كيكونوا ثلاثه البلاط هنا كنجمعوهم كاركاس واحد، يعني كادر واحد باش كيعطي حتى في المنظر، كيعطي منظر زوين كما تشوفوا لي زانتيريبتور كاملين. بحال هنايا هادو جوج مجموعين. هنايا الكادر عاوتاني ديال ثلاثه مجموع، عاوتاني هنا لتحت كادر ديال ثلاثه مجموع. وزدت البريز في لي كوان تماك هنا في الصالون بالنسبه للشارجور، ولا بغيتي دير شي بانو ديكوراتيف تماك فوق الكوان شي حاجه درنا بريز عاوتاني هنايا. هنايا في الكوان الاخر درنا داك جوج بريز تماك، كاين بريز ولونتين والويفي. يعني كل شومبر درنا ليها لانستالاسيون ديالها. وهذا هو الفيديو، نتمنى ان شاء الله هذا هو الفيديو، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف. والى الفيديو القادم ان شاء الله، وما تنساوناش بالبارطاج ومع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعمل فائده ان شاء الله. والى الفيديو القادم.